Fait le vidéo Adam, nous allons déterminer les classes éléments des ensembles quotients à gauche ou à droite. Dans un premier temps, nous allons nous intéresser au groupe additif. غادي نخدم على G اللي هو Z18 و H غادي يكون هو السو جروب engendré par 3. قال لك déterminer GH à gauche. اول حاجه غادي خاصني نعرف هاد لونسومبل كوسيون. هاد لونسومبل كوسيون شحال من اليمون فيه. غادي نستعمل تيوريم د لاغرانج. عندي الكاردينال هو الانديس ديال اش دون جي، هو الكاردينال ديال جي على الكاردينال ديال اش. هنايا الكاردينال ديال جي راه هو 18 والكاردينال ديال اش عندي لوردر ديال 3 بشحال هو 6. هادشي راه درناه في الفيديوهات القبل. شوفوا داك الفيديو ديال لوردر ديال الاليمون غادي تفهموا مزيان من جبنا هاد لوردر اللي هو 6. هي 18 على 6 غادي تعطينا 3. دونك كاين 3 ديال لي كلاس. غادي نكتبوه على هاد لونسومبل هذا اللي هو اش. قلنا ملي تيكون لوردر ديال ا هو ان راه سو جروب انجوندري بار ا، كنكتبوه على هاد الشكل هذا ليليمون نوتر ا 2 حتى ا ان موان 1. هادي في لا نوطاسيون ملتيبليكاتيف. وفي لا نوطاسيون اديتيف كيكون لاديسيون كتكون هنايا ا 2 ا ان موان 1. دونك السو جروب انجوندري بار اش اللي هو 3 غادي تكون عندي ليليمون نوتر اللي هو 0 3 6 9 12 و 15. نحسبوا لا كلاس دو 0. قلنا دوك لي كلاس كيفاش كنحسبوهم. ملي تيكون عندي الجروب اديتيف ملتيبليكاتيف الكلاس ديال ا غوش كتكون هي اكس اش، و لونسوم ديال لي كلاس ا دروات كيكون هو اش اكس. وملي تيكون الجروب اديتيف كتكون عندي اكس بلس اش، وهنايا كتولي عندي اش بلس اكس. دونك انا نخدم هنايا راه زد 18 راه تان جروب اديتيف. راه كنا درنا في الفيديوهات اللي قبل راه ماشي بالضروره يعطيك الجروب باش من الوا. هاد لي جروب زد ان راه معروفين هما سو سون دي جروب اديتيف، راه كنا هضرنا عليهم في الفيديو اللي قبل. دونك لا كلاس ديال 0 هي 0 بلس اش، هي حيت عندي جروب اديتيف اللي هي 0 3 6 9 12 15. والكلاس ديال 1 هي 1 بلس اش. غادي نزيد 1 هنايا هي تولي 1 4 7 10 13 و 16. الكلاس دو 2 هي 2 بلس اش اللي هي 2 5 8 11 11 14 و 17. هما 3 ديال لي كلاس عندنا. الكلاس ديال 0 هو ليليمون نوتر هنايا، الكلاس ديال 1 والكلاس ديال 2. كنت حسبتها في الديبار راني عرفت بان عندي 3 ديال لي زيليمون في هاد لونسومبل كوسيون. ودابا غادي نكتب لونسومبل كوسيون ديالي على غوش جي اش على غوش. عندي هو الكلاس ديال 0 اللي هي اش، عندي 1 بلس اش و 2 بلس اش. و على دروات راه غادي نديرو نفس لا ميثود هي 2 اش بلس 1 و اش بلس 2. وهنا واحد الملاحظه بان هاد لونسومبل ديال لي كلاس ديكيفالونس راه هو زد 18، راه هو الجروب هو داك الجروب كامل. هي لا ريونيون دي كلاس ديكيفالونس راه هي زد 18 هو الجروب. اذا لاحظتوا هاد لي زيليمون هادو كاملين راه هو الجروب ديال زد 18 كيبدا من 0 1 2 كاينين كاع لي زيليمون وكنسالي في لا كلاس ديال 17.
دابا نشوفوا ليكزومبل ديال جي ا 4 سو جروب التيرني دوردر 4 و اش هو سو جروب انجوندري بار البيرميتاسيون 1 3 2. اول حاجه غادي نشوف نكتب لي زيليمون ديال ا 4 قبل بعدا نشوفوا لوردر ديال اش. عندي لوردر ديال اش شحال؟ عندي هنايا بيرميتاسيون قلنا لوردر ديال البيرميتاسيون هو لا لونغور ديالها. هنايا لا لونغور ديال هاد ديال هذا شحال؟ 1 2 3 هي 3. دونك لوردر ديال 1 3 هذه هي 3. من كيكون لوردر ديال ا هو ان قلنا بان سو جروب انجوندري بار ا كنكتبوه على الشكل او ا 2 لا ان موان 1. هذا لوردر ديال هذا ليليمون هذا هو 3. هادشي راه هضرنا عليه في الفيديوهات اللي قبل. هو او هنايا تجيني 1 3 2 وهنايا تجي 1 2 3. غنكتب لي زيليمون دابا ديال ا 4. les éléments de sous-groupe alterné d'ordre 4. هاد A4 هذا تيكون فيه هو البيرميتاسيون اللي تيكون عندهم هذوك لي بيرميتاسيون اللي تنقدروا نديكومبوزيوهم الترانسبوزيسيون دوك لي بيرميتاسيون اللي تيديكومبوزاو وفي الديكومبوزيسيون ديالهم تيكون ان نومبر بير دو ترانسبوزيسيون كتكون عندهم سيناتور بير. كاين من هذيك البيرميتاسيون اللي تيديكومبوزاو ان نومبر بير دو ترانسبوزيسيون ساهله بزاف. غادي نكتبوا لي زيليمون. غادي تكون عندي هنايا 1 2 3 1 3 2 1 2 4 1 4 2 2 3 4 2 4 3. وكنا قلنا بان هذا الاوردر ديال الجروب ا ان هو ان فاكتوريال سور 2. دابا هذا الاوردر ديال ا 4 خصني نلقى 4 فاكتوريال سور 2 اللي هي خصني 12 اليمون. 1 2 3 1 2 4 2 3 4 شنو بقى ليا 1 3 4 1 4 3. دابا بقى ليا 1 2 وندير 3 4. نشوف واش ذكرت شي حاجه. هادو هما لي كلاس ديالي. قلنا لي كلاس اللي تيديكومبوزاو الان نومبر. قلنا هادو لي زيليمون اللي في الديكومبوزيسيون ديالهم تيكون ان نومبر بير دو ترانسبوزيسيون. 1 2 3 1 3 2 1 2 4 1 2 2 3 1 3 4 1 2 3 4 12 اليمون. انا نعاود نكتب هادشي مزيان باش نجبد لكم لي كلاس. انا عاود كتبت هاد ا4 وهاد اش دابا باش نعرف هاد الكاردينال ديال لونسومبل كوسيون شحال من كلاس خاصني نجبد. عندي الكاردينال ديال جي اش هو الانديس ديال اش دون جي هو الكاردينال ديال جي على الكاردينال ديال اش. قلنا الكاردينال ديال اش هو 3 والكاردينال ديال جي هو 12 دونك هي 4. ديما عقلوا الدراري مي في ا ان راه الكاردينال ديال ا ان هو ان فاكتوريال سور 2. كنا درناها شحال هادي. دابا غادي نجبد لا كلاس. نبدا بليليمون نوتر. عندي او فوا اش اللي هي اش اللي هي او 1 2 3 و 1 3 2. دابا لا كلاس الثانيه شنو كندير؟ جو شوازي ان اليمون دو ا4 كي ني با ايسي اللي ما كاينش هنايا. كناخذ واحد ليليمون ديال ا4 اللي ما كاينش هنايا. ناخذ مثلا 1 2 4 1 2 4 و تنضربو في اش. هنايا تيعطيني 1 2 4 هنايا 1 2 4 1 2 3 هنايا 1 2 4. دابا هادو غادي نسامبليفيهم. هادي راهم عندي هنايا محسوبين ولا لا بغينا نحسبهم راه ماشي شي حاجه. هانتوما الصوره ليماج ديال 1 هي 2 وليماج ديال 2 هي 4. ليماج ديال 4 هي 1.
ليماج ديال 2 هي 3 و 3 ما كايناش هنايا، دونك هي 1 4 1 4 2 3. هادي دابا اللي نحسبها ليماج ديال 1 هي 3 و 3 ما كايناش هنايا، ليماج ديال 3 هي 2 و ليماج ديال 2 هي 4، ليماج ديال 4 هي 1. دونك هادي هي لا كلاس. دابا لا كلاس الثانيه عاوتاني جو شوازي ان اليمون دو A4 اللي ما كاينش هنايا وما كاينش هنايا. وما عندي محسوبين، صبر غنفيريفي واحد القضيه باش ما نديرش. 1 2 4 كنت حسبتهم قبيلاش 1 3 4 1 4 2 3. D'accord. Donc d'abord, je choisis un élément qui n'est pas dans H24H ou qui n'est pas dans H. ناخذ هنايا مثلا 2 3 4. هي تجيني هنايا 2 3 4، هنايا 2 3 4 1 2 3. الدراري اللي ما بانت لكم حتى لعبه، شوفوا داك الكور اللي داك الرابيل اللي كنت درت عليه سو جروب الترن. غادي نحسب دابا ليماج ديال 1 هي 2 وليماج ديال 2 هي 3. ليماج ديال 3 هي 1 صافي هادي تسداده. ليماج ديال 2 هي 3 وليماج ديال 3 هي 4 وليماج ديال 4 هنايا هي 2. هنايا ليماج ديال 1 هي 3 وليماج ديال 3 هي 4. ليماج ديال 4 هي 2 وليماج ديال 2 1 صافي. غادي نفيريفي نشوف 2 3 4 هي 2 3 4 هنايا 1 4 2. نتمنى نكون ما غلطتش، الا غلطت الدراري هضروني مي لا ميثود راه هي هادي. عاوتاني دابا باش نلقى، دابا لقيت ها هي شوف، لقيت هنايا الكلاس الاولى الكلاس الثانيه والكلاس الثالثه هي هادي. دابا بقات ليا الكلاس الرابعه. الكلاس الرابعه عاوتاني كنختار ان ليليمون دو A4 اللي ما كاينش في اش وما كاينش هنايا وما كاينش هنايا، واحد ليليمون جديد. شنو هو ليليمون اللي ما كاينش هنايا وما كاينش هنايا وما كاينش هنايا؟ ناخذ باغ اكزومبل خديت هنايا 2 4 3 2 4 3 اش 2 4 3 جيني هنايا 2 4 3 1 2 3 و 2 4 3 1 3 2. هادو راه عندي محسوبين. لوبجيكتيف ديالي ماشي نوريكم كيفاش تحسبوا، لان هادشي راه سامبل، مي خصكم تعرفوا كيفاش كنجبدوا هاد لي كلاس هادو. دونك الدراري شنو درنا؟ من كنبغيو نجبدوا هاد لي كلاس خاص يكون عندنا الجروب وخاص يكون عندنا اش ان سو جروب ديال هاد الجروب هذا. فهاد ليكزومبل هذا شنو كان عندي؟ الجروب جي كان عندي هو A4. قلنا A4 هو السو جروب التيرني دوردر 4. هاد السو جروب هذا فيها لي بيرميتاسيون اللي تيديكومبوزاو لان نومبر بير دو ترانسبوزيسيون. هنايا عندي اش هو سو جروب انجوندري بار 1 2 3 اللي هو هذا. دابا باش نجبد هاد لي كلاس هذا خصني نعرف بعدا العدد شحال لو نومبر ديال هاد لي كلاس هذا باش ما نغلطش. شنو هو لو نومبر ديال لي كلاس؟ قلنا استعملنا لاكرونج، هو الكاردينال ديال جي على الكاردينال ديال اش هو 4. عندي 4 ديال لي كلاس. الكلاس ديال اش هي هادي، هذا هو ليليمون نوتر. باش نجبد الكلاس اللي تبعها كنختار واحد ليليمون هنايا من A4 اللي ما كاينش هنايا. خاصني واحد ليليمون اللي ما كاينش هنايا، مثلا 1 2 4 راه ما كاينش هنايا، و كنكومبوزي مع اش كنضربو هنايا وكنحسب كنلقى هاد الكلاس الثانيه. باش نلقى الكلاس اللي موراها شنو كندير؟ جو شوازي ان اليمون دو A4 كي ني با دون اش و كي ني با دون اش دو 4 اش. خديت هنايا 2 3 4. هانتوما 2 3 4 راه ما كايناش هنايا، 2 3 4 ما كايناش هنايا. خديتها وكومبوزيتها مع اش، عطاتني هاد لي زيليمون هادو. وباش نلقى الكلاس الرابعه خديت 2 4 3. هانتوما لا لاحظتوا 2 4 3 راه ما كايناش هنايا. كومبوزيت بها ولقيت هاد
هاد 4 ديال لي كلاس. ودابا غادي نكتب لونسومبل كوسيون ديالي. عندي A4 H à gauche. شنو هما لي كلاس اللي عندي H، عندي 1 2 4 H، 2 3 4 H و 2 4 3 H. وهذا هو A4 H à gauche. ونفس الطريقه غادي نديرو باش نلقاو ديك A4 H باردون H. وي انا ما بغيتش نكتبها وصافي، هو سو جروب اونجوندري 1 2 3 في الحاله هادي. بنفس لا ميثود اللي غادي نديرو، عقلوا عليها مزيان راه مهمه بزاف. غادي نستعملو نفس لا ميثود باش نلقاو لونسومبل كوسيون ادروات.